ما حدث من كارثة إنسانية ضربت سوريا وتركيا كانت لها تأثيرات كبيرة جدا. يعني حاول البعض استغلال هذه الحالة الإنسانية بشكل سياسي ملموس. يعني كل المبادرات التي طرحها الإدارة الذاتية جوبهت برفض من قبل الدولة التركية ومن قبل حتى الحكومة السورية. يعني لا يريدون تسليط الضوء على أعمال الإدارة الذاتية التي تقوم بها هنا في الإدارة الذاتية. يعني هي حالة إنسانية. نحن السوريين بكل الأحوال يعني المساعدات التي ستذهب إلى السوريين من السوريين وإلى السوريين. يعني لماذا لا يتم فتح هذه المعابر؟ يعني هذه إشكالية يجب تجاوزها، يجب الترفع عن الحالة السياسية هذه. يجب أن يكون هناك فتح للمعابر لأجل وصول المساعدات. هناك معبر تلكوشر، يعني لماذا لا يتم فتحه؟ يعني طبعا الأمم المتحدة لم تصدر إلى الآن بفتح هذا المعبر. يعني حتى مسألة إطالة إغلاقه بقيت لمدة أخرى أيضا. يعني يستطيع الحزب الديمقراطي أن يمرر المساعدات عبر إما سيمالكا أو تلكوشر. يعني طبعا تلكوشر هي بقرار أممي، لكن السيمالكا يستطيع أن يعبر. لماذا لا يعبر؟ يعني هاي سؤال يسأل إلى الجانب الهاي. يعني لكن برأيي أن هناك ضغوطات من الجانب التركي بهذه المسألة. الكل يريد عدم اعتراف سياسي بهذه الإدارة، وكل الضغوطات التي تسير في هذا المنحى هي لأجل عدم تسليط الضوء على أعمال الإدارة، عدم اعتراف سياسي من قبل الدول بهذه الإدارة. يعني هي تهدف بالأخير إلى أن تكون هذه الإدارة هي مغيبة عن هذه المسألة. يعني مسألة المساعدات هي أكيد هي حالة إنسانية. يعني طبعا الجانب الأخلاقي هنا يظهر للعيان بشكل واضح. يعني الإدارة الذاتية هي تكفلت أو عملت الكثير من أجل ذلك. يعني الصهاريج الموجودة على الجانب الإدارة الذاتية هي متوقفة ومستعدة، والمساعدات أيضا ستستمر في هذه الحالة. لذلك أخلاقيا يجب أن تفتح هذه المعابر لأجل وصول هذه المساعدات إلى أصحابها. يعني هي مسألة المؤامرة هي مستمرة، لكن هي مؤامرة على الإدارة هي بالأحرى بشكل. الكل متفق على غياب هذه الإدارة عن هذه الحالة الإنسانية. الكل متفق على أن لا تسلط الضوء من قبل الأمم المتحدة، سواء الدول الإقليمية سواء العالم، يعني على هذه الإدارة بأنها تقوم بواجب أخلاقي وإنساني بهذه العملية. يعني طبعا بعد كارثة الزلزال المدمر يعني في تركيا وسوريا، رأينا يعني أن هناك اتفاق ما بين النظام وما بين تركيا، وبضغط أيضا من روسيا وبعض الدول، يعني كي لا تعطي ميزات للإدارة الذاتية بشمال وشرق سوريا، علما أن الإدارة الذاتية بادرت بإرسال المساعدات للمناطق المنكوبة دون الوقوف عند المواقف السياسية، سواء في مناطق سيطرة الدولة أو في مناطق سيطرة الفصائل العسكرية الأخرى وهي معادية للإدارة الذاتية ولقوات سوريا الديمقراطية. لكن بالرغم من ذلك فالإدارة الذاتية تكفلت بإيصال المساعدات إلى هذه المناطق المنكوبة بغض النظر عن المواقف السياسية. طبعا هناك اتفاقيات وضغط لفتح معابر ما بين، وهي اتفاقيات ما بين النظام وما بين النظام التركي، يعني فيما بينهم حتى يوصلون بعض المساعدات، علما أن المساعدات لا تصل بالشكل المطلوب. لكن المعابر التي هي بسيطرة مناطق الإدارة الذاتية بضغط من تركيا وبعض الدول لا تفتحها يعني أمام، كي لا تعطي هذه الميزات كما قلت. وهي لا نريد ميزات سياسية إطلاقا بقدر ما هي أمور أخلاقية وأمور إنسانية. يعني للأسف الشديد هذه الدول لا تعتبر الحالة الإنسانية باعتباراتها، إنما الحاصل السياسي هي باعتباراتها الأولى والأخيرة. هناك أزمة أخلاق دولية، هناك أزمة أخلاق
حقيقة إقليمية للأسف الشديد. يعني قلوبنا مع السوريين، قلوبنا مع كل الضحايا حتى في تركيا يعني المدنيين. أناشد الدول الفاعلة ومنها الولايات المتحدة الأمريكية وروسيا الاتحادية أن تضغط على الجميع من أجل فتح هذه المعابر لإيصال المساعدات والتبرعات إلى كل المتضررين دون استثناء بغض النظر عن المواقف السياسية.